بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق، لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق، لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك، يا ذا الفضل أرزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب، رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، صبا صبا هنيئا مريئا، من غير كد ولا من من أحد من خلقك، إلا سعة من فضلك الواسع، فإنك قلت واسأل الله من فضله، فمن فضلك أسأل، ومن عطيتك أسأل، ومن يدك الملأ أسأل. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار، لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك، عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبوض إليك وأنا الفقير إليك، وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم، وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين.
وارزقني وأنت خير الرازقين وأفضل علي وأنت خير المفضلين وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل أرزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع فإنك قلت واسأل الله من فضله
فمن فضلك أسأل، ومن عطيتك أسأل، ومن يدك الملأ أسأل. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار، لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك، عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبوض إليك وأنا الفقير إليك، وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم، وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك،